موجود سيارة موجود هذا. انت موجود عند سياره نفر يجي يفك باب، كيف انت موجود؟ نفر يجي يفك باب ينزل طلي انت ما تشوف. انت خلفات نزل. انا امسك نزل بعدين يجي بعدين بيت. لا تلاقي من ما كنت تلاقي نزل هذا سيارة موجود هذا. هذا انت عند سياره، انت موجود عند سياره، انا انزل عنز امسك عنز، انت يجلس عند سياره، كيف نفر يجي يفك باب وينزل طلي انت ما تشوف؟ تقول ده تقول هذا تويت موجود، هذا تلي هذا تلي. وش يقول؟ هذا تلي لازم نص. يقول ممكن ينقص. كيف ينقص؟ انت ما يشوف يوم ينقص؟ ما يشوف يوم ينقص؟ اقول تبدا فين ما هذا ما يشوف. انت جنب سياره، شايف تب مريه انت قريب سياره. هذا تب مريه بد هذا ما في مريه. حرق